بيكم معايا في وصفة جديدة من مطبخ وي. هنعمل مع بعض النهاردة صينية الكنافة السادة. المكونات اللي معانا النهاردة: نص كيلو كنافة شعر، 3 معالق سكر بودر، كوباية سمنة، للقطر عندنا كوباية ونص مية، وزيهم كوباية ونص سكر، ورشة فانيليا، ونص ليمونة. اول حاجة بعملها ان انا بمسك الكنافة بالشكل دوت وبقصها او بقطعها قطع صغيرة بالشكل ده، ونحاول ان القطع تكون صغيرة معانا زي ما انتم شايفين كده. ومش شرط الكنافة تكون جايبينها في نفس اليوم، بالعكس الكنافة لو اتشالت في الفريزر او في التلاجة يوم او يومين قبل ما بنعملها بتكون احسن، بتخلي الكنافة معانا مفرولة ومقرمشة وطعمها جميل وشكلها احسن. بالشكل ده، وببدأ افرولها من بعضها بالشكل دوت، افكك اي تكتلات موجودة في الكنافة كده. تاني خطوة هنعملها، هروح للبوتاجاز عشان نجهز القطر ونسخن السمنة. ودلوقتي هنعمل القطر. هنضيف كوباية ونص مية، وهضيف كوباية ونص سكر، وهضيف رشة الفانيليا، هسيب المية تغلي، وبعد ما تغلي هعصر النص ليمون. واول ما بيغلي الشربات بالشكل دوت ببدأ اضيف عصير نص ليمونة، وهسيبه لغاية ما يتقل معايا. في المرحلة دي هبدأ اسخن السمنة عشان انا عاوزاها تكون بتغلي. واول ما تقدح السمنة هنبدأ نرشها على الكنافة. بدأت السمنة كلها تدوب وتسخن. انا عايزاها سخنة جدا،
بس كده هنروح نحطها على الكنافه. هنبدأ دلوقتي نضيف السكر. زي ما اتفقنا دول 3 معالق سكر مطحونين. وهقلب كويس. وهبدأ ارش السمنة. بسم الله الرحمن الرحيم. اضيف حبة وابدأ افركها كويس بالسمن، علشان انا عاوزة الكنافة تتشرب كل السمنة الخاصة بيها. مش هدلق السمنة كلها مرة واحدة علشان خاطر معجنش الى الكنافة. لما الاقي ان السمنة اللي حطيناها اتشربت هبدأ اضيف تاني. هنضيف سمنة تاني. وهفضل اضيف في سمنة لغاية ما احس ان الكنافة بدأت تتشرب معايا كل الكمية. بالشكل ده. بدأت الكنافة تشرب كل سمنتها، وما تملوش في المرحلة دي لان هي مرحلة مهمة جدا علشان الكنافة تطلع مقرمشة وحلوة معانا. يعني مش عايزة يكون فيه كتل زي كده بس شاربة سمنة وبقية الكنافة لا، بفرطها كلها بحيث ان كلها تشرب من السمنة بتساوي.
في المرحلة دي هجيب الصينية وهبدأ اضيف الكنافة. نسويها كويس عشان ما يبقاش فيه جنب ارفع من جنب. وابدأ اضغطها كويس، ودي تكة من تكاتها المهمة جدا. لازم الكنافة تتكبس كويس. واكبس. الف الصينية واكبسها بالشكل ده. في المرحلة دي بجيب طبق وببدأ اكبس بيه الكنافة. بحيث ان انا عايزة اي حاجة تكون تقيلة اقدر اكبس بيها الكنافة. خطوة مهمة جدا خطوة الكبس دي او مرحلة الكبس. بالشكل ده. تاني اتمم عليها. في المرحلة دي هبدأ ارش عليها بقية السمنة.
وعامل من عوامل نجاح الكنافه كميه السمنه بتاعتها. يعني ما تقولوش ان كميه السمنه كتير، لا، هي كميه السمنه كده مظبوطه. بالشكل ده هدخلها الفرن على درجه حراره 180 لمده نص ساعه في الرف الوسطاني، ولما تستوي الكنافه هرجع لكم. ودي الكنافه بعد ما استوت زي ما انتم شايفينها، هي بتكون سخنه والقطر بيكون بارد. هبدا اسقيها بسم الله. وزي ما انتم شايفين ان قطر الكنافه بيكون تخين شويه او سميك شويه عن قطر البسبوسه. ونهز الجناب بتاعتها بالشكل دوت علشان تتشرب الشربات كويس. زي ما انتم شايفين قد ايه هي متماسكه وحلوه معانا. طبعا لما نحب نقلب الكنافه ما نسيبهاش تبرد وبعد كده نقلبها، هتكون لزقت في الصينيه. وهي سخنه الكنافه ببدا اني انا اقلبها. بالشكل ده زي ما انتم شايفين الكنافه شكلها ايه وجميله ازاي. هقطع بس قطعه قدامكم بسم الله. بالشكل دوت احلى طبق كنافه ممكن تقدموه. وعلى فكره الكنافه من الوجبات او من الحلويات المهمه جدا في رمضان. ده شكل كنافه بشكلها النهائي، يا رب يكون عجبكم. لو عندكم اي استفسارات ابعتوها لي واستنوني في فيديو جديد من وي.